Ya Allah, bismillah. Bu gün oxuyacağımız wird, Wirdül İstiğfar-i. İstiğfar wirdləri və zikirləridir. Bismillahit Təala Cəlla Cəlaluhu. Ya Allah, bismillah. Wirdül İstiğfar-i. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزينا يوم القيامه إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا وسعت كل شيء رحمه وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقيهم عذاب الجحيم رب اني ظلمت نفسي فاغفر لي رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين وجهت وجهي للذي فتر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك امرت وانا من المسلمين اللهم انت الملك لا اله الا انت انت ربي وانا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي. فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق لا يه... لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخبر كله في يديك وشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم إني أسألك يا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اغفر لي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم طهرني من الذنوب والخطايا، اللهم نقني منها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد اللهم اغفر لي ذنبي واسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها اللهم انعشني واجبرني واهديني لصالح الاعمال والاخلاق فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهديني وعافيني وارزقني اللهم اغفر لي ذنبي وأغسل شيطاني وفك الرهاني وثق الميزاني واجعلني في الندي الأعلى اللهم اغفر لي ذنب كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره اللهم اغفر لي ما أخطأت وما تعمدت وما أسررت وما علمت وما جهلت وما علمت اللهم اغفر لي ذنبي وخطيئتي وعمدي اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما اسرفت وما انت اعلم به مني انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت اللهم أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي يا رب اغفر لي ذنبي إنك أنت ربي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر ذنبي وطهر قلبي وحسن وحسن فرجي اللهم اغفر ذنبي وطهر قلبي وحسن فرجي رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر اللهم اغفر لي اللهم ارحمني اللهم ارزقني سبحان الله وبحمده لا اله الا الله الحليم الكريم لا اله الا الله العلي العظيم. العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم و... اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لرؤية الله معرفة الله باقي في دارين لوجه الله تعالى جل جلاله لفنا في الله وبقى بالله لأولياء الله المقربين ورسول الله صلى الله عليه وسلم ولرسل والانبياء والشيوخ والاقارب الله لروح شهدائي منهم من منهم من الاحياء والاموات ولروحي ولروح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات كلهم اجمعين الفاتحه مع الصلوات الشريفه